حطيت شويه زبده مع اللحم ومع الدجاج ونقعد نقلي فيه حتى يدي اللحم والدجاج طعم الزبده باش تجي الماكله بنينه. بعد نحط شويه بصله نقعد نزيد نقلي فيها هي حتى يتبدل لون البصله. نقعد نقلي فيها مليح باش الماكله تبنى. كل ما تقليو يا البنات الماكله تولي بنينه. بعد يا البنات كي قليت البصله مليح زدت حطيت لها الثوم وقعدت نقلي فيه هو تاني. شويه ملح وشويه فلفل كحل نقعد نحطو فيه هو تاني مع البصله واللحم. وهنا بعد ما قليتها وخلصت وقليتها مليح مرقتها بالماء وخليها طيب. وكي طيب نرجعو يا البنات. وهنا يا البنات كي طابت لي المرقه نص طياب حلو حلها الحمص. نتوما يا البنات الا كان الحمص تاعكم ماهوش طايب لوحوه مع الاول. انا الحمص تاعي طايب هذيك لحتو دركا نخليها طيب. وهنا يا البنات جيت نداوي اللحم تاع الثوم. حطيت اللحم وفوقو شويه بصله وحطيت شويه ثوم وحطيت فلفل كحل وملح ودوك نزيد نحط العظمه. هنا يا البنات حطيت شويه عظام ونخلط ونزيد نحط الخبز اليابس. وهنا يا البنات حطيت الخبز اليابس وهاني نخلط فيه. يا البنات هاني كعبطته كيما هكا دوك نلوحو في المرقه باش يطيب مع المرقه. انايا الحمص تاعي طايب هذيك ما حطيت الحمص حطيتهم هما تاني بصح نتوما الا الحمص تاعكم ماهوش طايب خليوه يطيب مليح باش تحطوه باش ما يجيش من بعد الحمص خضر. هي كي طابت المرقه واختارت هاني حنحط كعبط اللحم ملح ونخليهم يطيبوا. بعد ما طاب المثوم تاعي حطيته في الصحنه وهذا هو الشكل النهائي. يجيكم بنين بزاف يا البنات جربوه ما تندموش.